القناة دي بتنزل فيديوهات على هيئة حيوانات معمولة بالذكاء الاصطناعي وشكلها تحسه كده زي الهيكل العظمي. الفيديوهات دي جابت ملايين وملايين من المشاهدات، وقناة اصلا لسه معمولة جديد. يعني مثلا فيديو زي ده مثلا ده جاب 23 مليون مشاهدة، الفيديو التاني ده جاب 4.9 مليون مشاهدة، الفيديو التاني مثلا جاب 3 مليون مشاهدة، وهنا 3 مليون واحد من 10. فتخيل انك انت ممكن تعمل قناة كاملة على اليوتيوب وتجيب معاك ملايين وملايين من المشاهدات والارباح العالية جدا. فتعالوا كده اوريكم ازاي نعمل فيديوهات زي كده باستخدام الذكاء الاصطناعي وبشكل مجاني تماما، من اول عمل المشاهد والصور ولغايه عمل مونتاج كامل الفيديوهات دي بشكل سريع ومميز جدا. فبدون كلام كتير يلا بينا مع بعض. في البدايه كده هدخل على موقع تشات جي بي تي عشان ابتدي كده اعمل المشاهد، ومن الجنب هنا هبدا اختار حاجه اسمها جي بي تيز. في كلمه هنا اسمها اكسبلور جي بي تي اس، او لو مش موجوده في الجزء ده هتلاقي عندك في حاجه اسمها الابس او التطبيقات هنا من فوق اللي هو الجزء ده. لو ضغطت عليها كده هتلقى هنا ظهرت في الجزء المفروض يعني جزء هنا لو انت عندك مش ظاهره من تحت، فاما تلاقيها في الابس يا اما تلاقيها على طول في اكسبلور جي بي تي اس. المهم ان انت دخلت عليها بالشكل ده كده، وهتبدا تسيرش على الكلمه دي اكس راي انيمال ريفرنس، وهسيب لكم اللينكات دي مباشره في الديسكربشن بتاع الفيديو. هيطلع لك القناه دي اكس راي انيمال ريفرنس، لو ضغطت عليها كده هيبدا يدخلك كده على السكريبت ده. دوس كليك على كلمه ستارت شات بالمنظر ده. هنا بدأ يدخلك على شات جديد. هنا بقى بتبدأ تقول له انت عاوز بقى تتكلم او تعمل الحيوان ده عبارة عن ايه، قطة او كلب او حيوان او حوت او سمكة اي حاجة. انا مثلا ممكن اقول له مثلا عاوز عن قطه مثلا على سبيل المثال، وهيبدا هنا يطلع لي برومتس كامله عن القطط، مره طبعا بخلفيه خضراء ومره بخلفيه زرقاء. براحتك انت عاوز تعمل بخلفيه خضراء وبخلفيه زرقاء زي ما انت عاوز، بيديك كده اكتر من شكل واكتر من زاويه. هنسيب ده شويه وهنروح كده على جنب نفتح بقى موقع عشان نصمم بيه الصور بالذكاء الاصطناعي. وانا ما عنديش طبعا اهم ولا اجمل موقع فلو عشان استخدم الاضافه بتاعت نانو بنانا. هدوس كليك على كلمه فلو او ابتدي اسيرش على كلمه فلو بالشكل ده كده، هيبدا يطلع لي الويب سايت اللي هو الخاص بفلو. هدخل عليه كليك بالمنظر ده، وهتخش على الاكونت بتاعك عادي جدا بالجيميل بتاعك كريت وذ فلو بالمنظر ده. لما تدخل هنا هتلاقي حاجه اسمها مشروع جديد، دوس كليك عليها. وعشان ننتج الصور بقى بالذكاء الاصطناعي هاخد بقى كل صوره واحطها في مربع البحث ده هنا. فانا هاجي هنا في تشات جي بي تي بالمنظر ده، وهبدا مثلا اخد اول مثلا شكل ده بجرين سكرين. مش محتاج جرين سكرين، خلينا مثلا في البلو سكرين دي، خلينا في البلو دي. خلينا كده ناخد مع بعض اول برومت بالمنظر ده كده كوبي بالشكل ده. نرجع لموقع فلو. اهم حاجه دوس كليك على العلامه دي واختار بقى انت عاوز ايه، انت عاوز تعمل ايمج ولا فيديو. خليك في الايمج. اول حاجه هبدا اعمل صور، واختار بقى النموذج بتاعك انت عاوزه نانو بنانا 2 اللي هو النموذج الحديث، ولا نانو بنانا برو. خليك في نانو بنانا 2 شكله لذيذ جدا يعني. واختار بقى انت عاوز بقى صوره او 2 او 3، وعاوز التنسيق يبقى افقي يعني يوتيوب، ولا راسي اللي هو الريلز والفيديوهات الطويله يعني. انا هسيبه مثلا افقي عادي جدا واخليها صوره واحده، وهبدا كده اعمل بيست البرومت ده، وهبدا كده اعمل انتاج للصوره بالمنظر ده. عبال ما يخلص هروح بقى للصوره الثانيه اللي هو السلايد الثاني، ناخد كده برسبكتيف مختلف، ناخد هنا كوبي ونبدا هنا نعمل برده نفس الكلام بيست ونفس كل حاجه اسيبها، وابدا اعمل جنريت. بس هم كده اتنين، وتعالى كده نشوف النتيجه تبقى عامله ازاي. طيب هو كده خلص، زي ما شايفين كده نتيجه اكثر من رائعه. اداني شكل قطه بزاويه فرونت او زاويه اماميه، والقطه بزاويه تانية جانبيه. طبعا الصور دي عجبتني تمام. هدوس كليك على الثلاث شرط دي وابتدي هنا اعمل تنزيل او داونلود. طبعا انت ممكن تختار تنزيل 1K او 2K ايا كان مش هتفرق يعني. هدوس كليك هنا، والصوره الثانيه برده نفس الكلام هعملها برده داونلود بالشكل ده. فكده نزلت الصورتين بالمنظر اللطيف ده. نيجي بقى للخطوه الثانيه، هرجع لموقع بقى تشات جي بي تي مره ثانيه، وهبدا برده اعمل بحث في اكسبلور جي بي تي اس مره ثانيه الموجوده هنا. هكتب كلمه انيمال اكس راي شورتز عشان يبتدي كده يديني المشاهد بتاعتي. هختار كده اللي هو النموذج ده وادوس كليك عليه، واختار حاجه اسمها ستارت شات بالمنظر ده كده. فكده دخلت على ستارت شات. هنا كل اللي هتعمله هتقول له مثلا انا عاوز القطه دي مثلا بتاكل مثلا لحمه، او بتاكل مثلا سمك، او بتاكل ايا كان. اقول له مثلا قطه بتاكل مثلا لحمه، مفيش مشكله بالعربي عادي جدا وبس. بيبدا يجنريت كده معايا مجموعه من السين او المشاهد. ادي مثلا المشهد الاول وبيوصفوا لك قطه بتاكل لحمه طازه، وده البرومت بتاعها. ده المشهد الثاني، ده المشهد الثالث، وهكذا. طبعا بيدي كده مجموعه من المشاهد باكتر من سين او باكتر من زاويه. طيب تعالوا بقى نبدا ننتج المشاهد دي مع بعض. عشان ما اضيعش الكريدتس بتاعتي هبدا اروح كده مباشره لموقع ويسك، واسيب لكم طبعا اللينك في الديسكربشن بتاع الفيديو.
وهبدا ادوس كليك على كلمه فتح الاداه بالمنظر ده كده. هتدخل على واجهه الموقع بتاع ويسك من هنا على الشمال بالشكل ده كده. هبتدي كده اختار الموضوع، هتلاقي في حاجه اسمها الموضوع والمشهد والاسلوب. هتختار حاجه اسمها الموضوع وتيجي ترفع له الصور بتاعه القطه اللي انت عملتها. ادوس كليك على كلمه تحميل صوره بالشكل ده، وهبدا اختار الصورتين اللي هم بتاعه القطط اللي انا عملتها من شويه بالشكل ده كده. كده رفعت له الصورتين او من الزاويه الاماميه ومن الزاويه الجانبيه. هنتظر لغايه ما يخلص، وبعد كده هاجي هنا واخد كده كل مشهد كوبي. ادي اول مشهد مثلا هاخد كده كوبي بالشكل ده كده، وهرجع لموقع ويسك وابتدي كده اعمل بيست بالشكل ده. بس اهم حاجه قبل ما تنتج المشهد ركز معايا، اختار الاول كده من الموضوع هنا من الجنب. لو هنا مفيش صح بالمنظر ده كده، لا ارجع دوس علامه الصح على الصورتين اللي انت كنت عاملهم وتاكد انهم معمولين صح بالاصفر كده، وحط برومت هنا وابتدي كده على طول اضغط هنا وشوف انت عاوز بقى بانهي مقاس. طبعا لو عاوز بالطول اختار صوره رئيسيه، لو عاوز بالعرض اختار التنسيق افقي اللي هو 16 ل 9. انا خليني مثلا بالعرض مفيش مشكله خالص، وابتدي كده اعمل جنريت بالمنظر ده كده. طبعا موقع ويسك بيديك لكل برومت نتيجتين. ده كده مثلا اول نتيجه طلعت معايا. طبعا النتيجه اللي تعجبك ممكن تعملها داونلود على طول، مثلا دي عجبتني دوس هنا داونلود بالشكل ده، يبقى كده نزلت المشهد الاول. وهكذا بقى مع المشهد الثاني والثالث برده هنا نفس الكلام هعمل هنا كوبي، وهاجي هنا بس اشيل القديم ده واعمل هنا مسح، وابتدي كده اعمل بيست بالشكل ده كده، وابتدي كده انتج المشهد الثاني بنفس الطريقه بالظبط. قبل ما يخلص ممكن اروح بقى على المشهد الثالث على طول، اخد هنا كوبي وامسح الكلام ده كده واعمل برده بيست بالشكل ده. شايفين المشهد الثاني طلع معايا برده اهو، اللي بعده ثم اللي بعده على طول بقى كله ورا بعضيه كوبي. وهفضل كده لغايه لما اخلص كل المشاهد اللي موجوده عندي هنا بمنتهى البساطه. طبعا كل مشهد يعجبك ابتدي كده اعمله داونلود. يعني مثلا ده المشهد الثاني ادي داونلود اهو، ده المشهد الثالث مثلا برده داونلود، والرابع وهكذا. طيب انا كده خلصت المشاهد، وتعالى كده نشوف مع بعض الصور نزلت معايا كده. عندي هنا كل الصور موجوده عندي بالشكل ده، وكمان قعدت تسميه الصور دي عشان ارقمهم، ده 1 ده 2 ده 3 4 5 6 اللي هو 6 مشاهد اللي موجودين عندي. وبكده بقى ناقص لي خطوه التحريك. بس قبل ما نعمل تحريك انت اكيد مستفيد ومستمتع بالفيديو، فما تنساش يا صديقي ان انت تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه عشان يوصلك كل الحاجات الجديده. ويلا بينا نكمل. في الخطوه الجايه دي هشتغل بقى بطريقه اكثر ذكاء. هدخل على اضافه اسمها جروك اوتوميشن، وهسيب لكم اللينك بتاعها في الديسكربشن بتاع الفيديو، وابتدي كده اعمل اضافه للاداه دي. المهم بعد ما انزل الاضافه دي هروح هنا عند العلامه بتاعه الادوات هنا كليك بالشكل ده كده، وهبدا انزل هتلاقي حاجه اسمها جروك اوتوميشن، ابتدي كده اثبتها عشان تفضل معاك في الشريط اللي من فوق ده. اضغط هنا كليك على ايقونه الاداه بالمنظر ده كده، وهتلاقي هنا بيبدا يقول لك نافيجيت تو جروك، دوس كليك عليها كده عشان نروح على موقع جروك الرسمي. طبعا اهم حاجه تخش على موقع جروك الرسمي وتبقى طبعا مسجل اكونت على الموقع في الاول اصلا. المهم بعد ما تسجل على الموقع وتختار هنا حاجه اسمها الاعدادات، اتاكد انك انت وقفت على حاجه اسمها الاوضاع، وهتلاقي في حاجه اسمها تمكين توليد فيديو تلقائي. دي لو مشغله عندك اطفيها، لازم تطفي الميزه دي. بعد ما تطفيها بقى هنا بقى تخش على الاداه دي بتعمل لك بقى فيديوهات تلقائيا، بدل ما كل مره تقعد تعمل فيديو مره في مره، لا هتعملهم مره واحده. ازاي الكلام ده؟ اول حاجه من الاختيارات هنا اختار حاجه اسمها فريم تو فيديو، وتعالى هنا في حاجه اسمها السيتنجز او الاعدادات. هنا انزل اختار طبعا المقاس اللي انت عاوز تختاره اللي هو مثلا 16 ل 9. طبعا لو انت شغال اوريدي بالطول اختار بقى المقاس اللي بالطول هو 9 ل 16، بس انا هخليني على يوتيوب عادي جدا. وهنا بيبدا يقول لك انت عاوز كام نتيجه لكل فيديو، خليه نتيجه واحده بس طبعا، وبس تقريبا كده مش هعرف حاجه ثانيه، كل حاجه زي ما هي يعني. واختار حاجه اسمها سيف سيتنجز، وترجع هنا فوق تاني تختار حاجه اسمها كنترول. هنا بقى ابدا ارفع له الصور اللي انت عاوزها. طبعا خد بالك دي حاجه اسمها برومت ديلي اللي هو التاخير ما بين كل برومت والتاني عشان ما يعلقش منك. ممكن مثلا تقول له مثلا عاوزها مثلا 10 ثواني او 5 ثواني يعني عشان يبقى سريع شويه. هنا ابتدي ارفع له كل الصور اللي انت عملتها ورقمتها من شويه. لو ضغطت هنا هتلاقي الصوره انت عملتها كده بتحددها كده بالشكل ده مره واحده، واعمل كلمه اوبن هتلاقي الصور كده نزلت معاك بالمنظر ده، ونزلوا كمان معاك مترتبين. طبعا اتاكد ان الترتيب صح تمام، الترتيب مظبوط. نرجع تاني بقى لتشات جي بي تي وناخد نفس المشاهد دي اللي هم 6 مشاهد دول مره تانيه، بس انا عايزهم بقى المره دي ورا بعض. فابتدي كده هقول له ايه هنا، هقول له عاوز كل برومتات ورا بعض بدون اسم او رقم المشهد عشان اخدهم كوبي مباشره. هيبتدي كده يديك كل الكتابات مره واحده او كل برومتس دي كلها مره واحده. هعمل هنا كوبي بالشكل ده كده، واجي هنا في خانه البرومتس هرجع تاني لموقع جروك، وادي هنا في خانه البرومتس وابتدي كده اعمل لصق او بيست بالشكل ده. فكده بقى عندي 6 مشاهد وعندي 6 صور وبس، مش هعمل اي حاجه تاني خالص. هاجي هنا وادوس على كلمه ران بالمنظر ده. انا بقى قاعد كده براحتي، هو بقى بيبدا يختار كل حاجه، بيختار الفيديو، بيبدا يرفع له تلقائيا الصور بتاعت المشاهد. يعني مثلا المشهد الاول بيحطه لك، وبعد كده بيحط عليه برومت ويبدا ينتج الفيديو. كل ده وانا حرفيا مش بحرك الماوس، هو شغال لوحده. هسيبه كده شويه لغايه لما يخلص ال6 فيديوهات بالكامل. طيب
طيب هو كده خلص بقى كل المشاهد وعمل داونلود تلقائيا. طبعا عشان ترتيب المشاهد هبدا كده ارتب المشاهد، مثلا ده يبقى المشهد مثلا رقم 1 والمشهد رقم 2 وهكذا، عشان ايه تبقى سهل عليا في عمليه المونتاج. انا كده رقمت المشاهد. هنا هبدا اقول له عاوز تعليق صوتي يعبر عن كل مشهد باللهجه المصريه العربيه. طبعا انا ممكن اغيرها لاي لهجه تاني، لهجه اردنيه، لهجه اي دوله يعني، او ممكن تخليها باي لغه زي الانجليزيه او الالمانيه او اي لغه تانيه. واهم حاجه اقول له بدون ارقام او اسامي المشاهد. هنا على طول بدا يديني كده تعليق صوتي على كل مشهد زي ما انتم شايفين كده. طبعا هاخد بقى كل الكلام ده، طبعا كل التعليق الصوتي ده كده هاخده كوبي بالمنظر ده كده عشان ابتدي اخليه صوت مسموع. هروح لموقع اسمه جوجل اي اي ستوديو. ادي الموقع ده بالشكل ده كده. هدخل على الواجهه الرسميه بتاعت موقع جوجل اي ستوديو وهضغط كليك على كلمه من الجنب هنا اسمها بلاي جراوند. لو ضغطت عليها هيبدا يطلع لي الفيتشرز بتاعت الموقع. اختار الفيتشر اسمها تكست تو سبيتش، يعني حول النص لسبيتش. من هنا اختار جوجل جيميناي 2.5 برو بريفيو تي تي اس. دوس كليك عليها بالشكل ده كده. فكده دخلت على الواجهه دي. تعال هنا على الجنب اختار حاجه اسمها سنجل سبيكر اوديو هنا، ومن فوق اختار حاجه اسمها جيميناي 2.5 برو بريفيو تي تي اس. لو ضغطت عليها اختار برضو الاختيار ده بتاع جيميناي 2.5 برو بريفيو تي تي اس. كده انا اخترت ايه النموذج المناسب، وهبدا اعمل هنا بيست لكل التعليقات الصوتيه. واختار طبعا نوع الفويس اللي انت عاوزه. انت عاوز بانهي صوت مثلا، اختار مثلا الصوت ده مثلا على سبيل المثال يعني. وابتدي هنا اختار كليك على كلمه ران، او هنا ران بالمنظر ده كده عشان تشتغل معايا او يبدا يحول معايا التعليق الصوتي لصوت مسموع. بس هو كده خلص. تعال كده نشوف مع بعض الصوت. القطة ماسكة قطعة اللحمة الطازة وبتاكل بنهم. حلو جدا، ممتاز. عجبك طبعا والدنيا تمام، اضغط على الثلاث نقط دي وابتدي هنا دوس كليك على كلمه داونلود بالشكل ده كده عشان تنزل معايا كملف صوت. طب عايزين بقى نبدا نجمع كل ده مع بعض ونبدا مرحله السحر، مرحله المونتاج. نركب بقى الفيديوهات على بعض ونعمل فيديو كامل. هنروح هنا على جوجل نكتب كلمه اسمها كاب كات، وده برنامج مونتاج مشهور جدا. واخش على الصفحه الرسميه بتاعت كاب كات ومش هعمل اي حاجه خالص. اختار حاجه اسمها داونلود فور فري وهنزل البرنامج بتاع كاب كات، سواء نسخه البي سي لو انا بشتغل بي سي او نسخه الموبايل. بعد ما انزله على نسخه البي سي بتاعتي من فوق هنا دي الواجهه بتاعت الكاب كات. اختار حاجه اسمها كريت بروجكت بالشكل ده كده، وهنا هيدخلني على الواجهه الرئيسيه. هاجي هنا على الشمال واعمل حاجه اسمها امبورت او استيراد عشان ابتدي ادخل له كل المشاهد. ادي كده هاجي هنا واحدد بقى كل المشاهد اللي انا رقمتها من شويه وابتدي كده اضيفها بالمنظر ده كده، وعلى طول اسحبهم كده، وعلى طول احدد كده واسحبهم مره واحده عشان يتضافوا كده بنفس الترتيب من 1 2 3 4 5 6 كده 6 مشاهد. تعالى بقى مره ثانيه اختار حاجه اسمها امبورت هنا، اضغط امبورت بالشكل ده كده وابدا بقى اضيف التعليق الصوتي. ادي ده كده التعليق الصوتي. هبتدي كده اضيفه من تحت او في التراك بتاع الصوت بالشكل ده كده. بس في مشكله بسيطه ان التراك بتاع الصوت كبير بالنسبه للتراك بتاع الفيديوز. فالحل البسيط ان احنا نعمل حاجه اسمها تبطيء الفيديوهات، ان احنا نبطئ شويه فيديوهات عشان تناسب مستوى الصوت ده. فهاجي هنا ابدا احدد بقى كل المقاطع من هنا، ومن فوق في الاختيارات اللي من فوق اختار حاجه اسمها السبيد او سرعه الفيديو. هاجي هنا وهبدا اقلل السرعه. طبعا انا لما بقلل السرعه هنا بص كده، لما بقلل السرعه تلاحظ المقاطع مالها تبدا ان هي ايه توسع. فبحاول بس كده اقلل السرعه لغايه لما تقريبا تبقى على قد ايه المشاهد، يعني بالتقريب كده. انا كده شايف تقريبا يعني الدنيا ما فيش فيها مشاكل خالص. تعال بقى نشغل بقى ونشوف النتيجه عامله ازاي. في هدوء المطبخ القطة ماسكة قطعة اللحمة الطازة وبتاكل بنهم. كل قضمة فيها تركيز غريزي وعينيها ثابتة على فريستها كأن الدنيا كلها اختفت حواليها. ممتاز جدا النتيجه. لو عجبتني النتيجه والدنيا تمام خالص هبتدي كده اعمل اكسبورت من فوق هنا على اليمين. اختار حاجه اسمها اكسبورت بالشكل ده كده، وهبدا بقى اختار فين اسم الملف هسميه ايه وفين مكان الحفظ، وابتدي كده اختار ريزوليوشن خليه مثلا 2K او 4K براحتك، واختار حاجه اسمها اكسبورت. وبكده الفيديو خلص معاك. لو استفدت اعمل لايك الفيديو واشترك في القناه. اشوفكم على خير، سلام.